السلام عليكم. معكم لمياء ومرحبا بكم معايا في لا 4 بارتي من الدرس ديالنا لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي. واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا 4 اي لا ديرنيير ايتاب اللي كاينه في لا ريسبيراسيون سيلولير واللي كتسمى بلا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. دونك دابا غادي ندير لكم ان بتي رابيل. كما قلت لكم لا ريسبيراسيون سيلولير est constituée par 4 étapes. La première étape est la glycolyse, la deuxième c'est la formation de l'acétylcoenzyme A, la troisième c'est le cycle de Krebs et la dernière étape c'est la phosphorylation oxydative. La glycolyse c'est une étape commune entre la respiration cellulaire et la fermentation. La glycolyse كتكون au niveau de l'hyaloplasme ou bien ce qu'on appelle également le cytosol. Le bilan énergétique de la glycolyse هو كالتالي. عندنا 2 ATP plus 2 NADH H+, plus 2 acides pyruviques, c'est-à-dire 2 CH3 COOH. C'est la première étape, la glycolyse. La deuxième étape, c'est la formation de l'acétylcoenzyme A, qui est au niveau de la matrice de la mitochondrie. Le bilan énergétique ديالها كنحصلوا على دابا عندنا جوج ديال لي زاسيد بيروفيك ياك غادي نشوفوا كل واحد شنو كيعطي لينا وغادي نضربوا داك لو بيلون انرجيتيك في جوج. بالنسبه لواحد اسيد بيروفيك ملي كيدخل ليا في هاد لا دوزيام ايتاب لا ماتريس دو لا ميتوكوندري كيعطي ليا اون سول موليكول ديال NADH+. وبما انه عندي جوج ديال لي زاسيد بيروفيك يعني غادي يكونوا عندي جوج ديال NADH+. La troisième étape c'est le cycle de Krebs واللي كتكون كذلك au niveau de la matrice de la mitochondrie. فيها كيتشكلوا ليا pour chaque molécule ديال لاسيتيل حيت هنايا كيتشكل ليا لاسيتيل كوانزيم A. لاسيتيل هو اللي كيدخل في لو سيكل دو كريبس. اما بالنسبه لو كوانزيم A اللي هو ان انزيم اللي كتعاون في لا رياكسيون كتولي باش دير لو طرافاي ديالها. دونك لاسيتيل كيدخل في لو سيكل دو كريبس وشاك اسيتيل كيعطي ليا 3 NADH+, واحد لا موليكول ديال FADH2 ou une seule molécule de l'ATP. هادشي فيما يتعلق بune seule molécule ديال لاسيتيل. دونك هادشي كامل غادي نضربو في جوج يعني كنحصل على 6 ديال NADH+, جوج ديال FADH2 و 2 molécules ديال l'ATP. دونك هادشي اللي حصلنا عليه. دابا غادي نجمعوا لو بيلون انرجيتيك ديال لا غليكوليز ديال لا فورماسيون دو لاسيتيلكوانزيم A et le cycle de Krebs. دونك عندي 2 ATP هنا غادي نجمعها مع هاد لي 2 ATP اللي حصلت عليهم في لو cycle de Krebs. دونك عندي 4 ATP. في لا غليكوليز عندي 2 NADH+, هنايا عندي في لا فورماسيون دو لاسيتيلكوانزيم A 2 NADH+, وعندي هنايا 6 ديال NADH+. دونك جوج مع 6 هي 10 ديال NADH+. وشنو عندي هنا؟ عندي 2 FADH2 صافي. بالنسبه للATP هي. دونك هذا هو لو بيلون انرجيتيك. كما قلت لكم سابقا بالنسبه للATP لادينوزين 3 فوسفات هي لينيرجي يوتيليزابل بار نوتر كور. لو كور ديالنا كيخدم اولا كيستعمل غير هاد لينيرجي هذه. دونك بالنسبه لي موليكول NADH+ و FADH2 ce sont des molécules énergétiques اللي فيهم l'ATP ولكن خاصهم يفوتوا على لا شين ريسبيراتوار اللي كتوقع لنا فيها اللي كتعاون لنا لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف اللي هي لا 4 ايتاب كتوقع لهاد لي موليكول لا غي اوكسيداسيون يعني اعاده الاكسده ديال هاد لي دو موليكول باش يعطيو ليا لا تي بي. من بعد غادي نشوفوا بان شاك موليكول ديال NADH+ كتعطي ليا 3 ATP. اما بالنسبه لأون سول موليكول ديال FADH2 كتعطي ليا 2 ATP. دونك عقلوا ليا على هادشي مهم. FADH2 كتعطي ليا 2 موليكول d'ATP. اما بالنسبه لNADH+ كتعطي ليا 3 ATP. دونك تبعوا معايا. دابا غادي نشوفوا كيفاش كتكون هاد لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. دابا غادي نرسم لكم لا ميتوكوندري باش تذكروا لي كونستيتيون ديالها. فوالا دونك هذه هي لا ميتوكوندري ديالنا. قلنا بانها الي كونستيتي بار دو ممبران. واحد لا ممبران اكسترن كتكون على برا اي اون ممبران انترن. وما بين لا ممبران اكسترن اي لا ممبران انترن عندنا هاد ليسباس اللي كيتسمى بالليسباس انتر ممبرانير. وهاد التفرعات كيتسموا بلي كريت. وعندنا لداخل لا ماتريس.
دابا شنو هو الدور اولا لا سبيسياليتي ديال هاد لا ميتوكوندري؟ سي لا سانتيز، سي لا فورماسيون دو لا تي بي. ف كما قلت لكم سابقا بالنسبه لا فورماسيون دو لاسيتيل كو انزيم ا لو سيكل دو كريبس كيكونوا او نيفو ديال لا ماتريس، يعني هنا كيكونوا عندي اف ا دي اش 2 اللي تشكلوا ليا وكيكون عندي ان ا دي اش اش بلس. دابا لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف كتوقع او نيفو دو لا ممبران انترن ديال لا ميتوكوندري. شنو كيوقع في هاد ليطاب هادي؟ كتوقع لنا لا ري اوكسيداسيون ديال هاد لي ترونسبورتور ديليكترون اي دو بروتون، يعني ا بارتير دون سول موليكول ديال ان ا دي اش اش بلس كيكون عندنا سيغتان كومبلكس بروتيينيك او نيفو دو لا ممبران انترن كتحول ليا هاد الان ا دي اش اش بلس ل 3 موليكول دا تي بي، يعني كتكون مخزنه فيها، كتوقع ليها لا اوكسيداسيون. من بعد غادي نشوفوا شنو كيوقع في لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. كتعطي ليا 3 موليكول دا تي بي، وهاد الاف ا دي اش 2 كتعطي ليا 2 موليكول دا تي بي. دونك عقلوا لي على هاد الترتيب. عندنا ممبران اكسترن، موراها كاين اسباس انتر ممبرانير، موراها كاين ممبران انترن، والداخل عندي لا ماتريس. دونك دابا غادي نمسح لي هاد الشيما هنا، وغادي نرسم لكم واحد الشيما اخر باش نفهموا اكزاكتومون شنو هي لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. دونك غادي نبدا بلا ممبران اكسترن، هذه ممبران اكسترن، هذه هي. ما بين لا ممبران اكسترن الى ممبران انترن عندي اسباس انتر ممبرانير، وهذه هي لا ممبران انترن اللي مهمه عندي في هاد ليطاب ديال لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. دونك هذه هي ممبران انترن، ولتحت شنو كاين لداخل؟ كاين لا ماتريس. دونك هذه كامله هي لا ماتريس. غادي نرسم لكم واحد الميتوكوندري صغيور هنا. فوالا ممبران اكسترن، اسباس انتر ممبرانير، ممبران انترن ها هما، ولداخل شنو كاين لا ماتريس. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا ممبران انترن اس نيفو اللي كتوقع لنا لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. وهاد لا ممبران انترن اللي كونستيتيي بار 4 كومبلكس بروتيينيك، وهاد لي بروتيين اللي كيتسماو كنرمزوا ليهم سي 1 سي 2 سي 3 et C4. هاد لي كومبلكس بروتيينيك كيتسماو بلي بروتيين دو لا شين ريسبيراتوار، وعندنا 4 كومبلكس اللي غادي نرسمهم هنايا او نيفو دو لا ممبران انترن. فوالا دونك غادي نبداو بلو بروميير كومبلكس، غادي نرمزو ليه بالسي 1. لو دوزيام كومبلكس سي سي 2. لو troisième complexe ها هو سي 3. لا quatrième complexe سي سي 4. وعندي هنايا ما يسمى بلا سفير بيدونكولي، هي كرة ذات شمراخ. دونك كتسمى سفير بيدونكولي. عقلوا على لا سفير بيدونكولي، هي كرة ذات شمراخ بالعربية. دونك هذه هي لا ممبران انترن ديالي. عندي 4 كومبلكس بروتيينيك. كومبلكس علاش سماو كومبلكس بروتيينيك؟ حيت فيه بزاف ديال لي بروتيين، داكشي تسمى بكومبلكس. عندي لو بروميير كومبلكس، لو دوزيام كومبلكس، لو troisième كومبلكس، لو quatrième كومبلكس، وهذه هي لا سفير بيدونكولي ديالنا. دونك شنو كيوقع او نيفو دو لا ممبران انترن؟ دابا هنايا كيكونوا عندي ان ا دي اش اش بلس اي اف ا دي اش 2 اللي هما لي ترونسبورتور ديليكترون اي دو بروتون. دابا كيجي ليا ان ا دي اش اش بلس كتوقع له لا ري اوكسيداسيون ان ا دي اش اش بلس. شنو كيعطي ليا؟ كيعطي ليا ان ا دي بلس. نتوما كتعرفوا دابا مزيان بان لا ري اوكسيداسيون سي كوا، يعني ا بارتير دو ان ا دي اش اش بلس كنحصل على ان ا دي بلس بلس 2 الكترون بلس 2 بروتون. دابا ان ا دي بلس ها هي، ولكن لي زيليكترون اي لي بروتون فين مشاو؟ هاد لي زيليكترون وهاد لي بروتون فين مشاو؟ دابا تبعوا معايا. بالنسبه لو بروميير كومبلكس ها هما لي زيليكترون كيفوتهم لو troisième كومبلكس، ودوك لي زيليكترون كيفوتهم لو quatrième كومبلكس. ومن بعد لمن كيفوت هاد لو quatrième كومبلكس هاد لي زيليكترون كيفوتهم ل O2. O2 بلس دي زيليكترون كيعطيو ليا في التالي اشنو؟ كيعطيو ليا H2O. وكنقولوا بان O2
c'est un récepteur final d'électrons. Récepteur final d'électrons. هاد او ناقص هي des électrons. علاش كيتسمى O2 ان ريسبتور فينال ديليكترون؟ حيت كيما كتشوفوا لي زيليكترون مشاو من لو بروميير كومبلكس لو تروازيام، من لو تروازيام لو كاتريام، ومن لو كاتريام كيمشيو ل O2. O2 هو اللي كيستقبلهم، هو النهائي اللي كيستقبلهم، لذاك الشيء تسمى بريسبتور فينال ديليكترون. فوالا دابا هادشي فيما يتعلق ب NADH+، كتمشي لو بروميير كومبلكس وكدير لهاد العمليه، ولي بروتون فين كيمشيو؟ لي بروتون كيطلعوا من هاد البلاصه ياك، من لا ماتريس لا ممبران انترن، كيمشيو ليسباس انتر ممبرانير. دونك كيطلع ليا الH+، ها هو الH+ كيطلع، يعني ملي كتوقع ليا لا ريوكسيداسيون ديال بزاف ديال لي موليكول ديال NADH+، كيطلعوا ليا لي H+ لي بروتون كاملين ليسباس انتر ممبرانير. اما بالنسبه ل FADH2 ما كيمشيش لي بروميير كومبلكس باش توقع له لا ريوكسيداسيون، انما كيمشي لو دوزيام كومبلكس، ها هو FADH2 كتعطي ليا FAD+. FAD+ كتحرر ليا عاوتاني نفس الشيء، FADH2 كتعطي ليا FAD+ بلس 2 الكترون بلس 2 بروتون. لي زيليكترون فين كيمشيو؟ كينتقلوا من لو دوزيام كومبلكس لو تروازيام كومبلكس، من لو تروازيام كومبلكس لو كاتريام كومبلكس، من لو كاتريام كومبلكس ل O2 اللي كيتسمى بان ريسبتور فينال ديليكترون. بالنسبه ل O2 شنو كتوقع له؟ كتوقع له لا ريدكسيون، اختزال، وكيعطي ليا H2O. ملي كنقولوا ريدكسيون يعني كيكتسب الالكترونات، لي زيليكترون ولي بروتون. الوغ دابا هنايا عندي غير او، ما عنديش O2، غادي ندير 1 على 2 O2 بلس 2 الكترون بلس 2 بروتون كتعطي ليا H2O. دونك هذه هي معادله التفاعل ديال لا رياكسيون دو لا ريدكسيون دو O2. عقلوا على هذه، وعقلوا على ان O2 سي ان ريسبتور فينال ديليكترون. دونك دابا كنظن بان كلشي واضح. شنو كيوقع لينا؟ كتوقع لينا لا ريوكسيداسيون ديال لي ترونسبورتور دينيرجي اللي هما NADH+ et FADH2 au niveau de la membrane interne de la mitochondrie. NADH+ كيمشي لو بروميير كومبلكس ياك، كتوقع له لا ريوكسيداسيون كيعطي ليا NAD+ بلس 2 الكترون بلس 2 بروتون. لي زيليكترون كيمشيو من لو بروميير كومبلكس لو تروازيام كومبلكس لو كاتريام كومبلكس، من بعد كيفوتوا O2 اللي هو ان ريسبتور فينال ديليكترون. اما بالنسبه لي بروتون كيفوتوا ليسباس انترممبرانير، هادشي فيما يتعلق ب NADH+. FADH2 كذلك نفس الشيء، كيمشيو لو دوزيام كومبلكس، ما كيمشيوش لو بروميير كومبلكس، من بعد كتوقع عليه لا ريوكسيداسيون كيعطي ليا لي زيليكترون اي لي بروتون. لي زيليكترون كيمشيو من لو دوزيام كومبلكس لو تروازيام كومبلكس لو كاتريام كومبلكس، من بعد كيمشيو ل O2 اللي هو ان ريسبتور فينال ديليكترون باش يتحول ليا ل H2O. اما بالنسبه لي بروتون كيطلعوا ليا ليسباس انتر ممبرانير. الوغ كيما كتشوفوا ليسباس انتر ممبرانير كيولي عامر بلي بروتون، وكتولي ليا لا كونسونطراسيون ديال لي بروتون في لا ممبران ليسباس انتر ممبرانير كتر من لا كونسونطراسيون ديال لي بروتون في لا ماتريس، يعني كتولي هاد البلاصه عامره. وكيتسمى هاد الشيء بالممال البروتونات، لو غراديون دي بروتون. عقلوا عليه، لو غراديون دي بروتون. ملي كتولي هاد البلاصه عامره خص ضروري تخرج ليا لي بروتون من هاد ليسباس انتر ممبرانير لا ماتريس، حيت هاد البلاصه بحال غتفرقع فيها بزاف ديال لي H+، بزاف ديال لي بروتون. وخصكم تعرفوا بان لا ممبران انترن دو لا ميتوكوندري اي امبيرميابل او بروتون، ما كتسمحش امبيرميابل، ما كتسمحش لي بروتون انهم يفوتوا. شكون اللي كيسمح لهاد لي بروتون انهم يفوتوا؟ هي هاد لا سفير بيدونكولي. اون فوا كيتجمعوا ليا 3 بروتون، عندي واحد لونزيم هنايا سميتو ATP سانتاز. عقلوا على ATP سانتاز. اون فوا كيفوتوا ليا 3 ديال لي بروتون كيتاكتيفا ليا هاد لا ATP سانتاز ياك، وهاد لا سفير بيدونكولي كتحل، كتكون مبلعه كتحل، يعني لا ممبران انترن هنايا كتكون امبيرميابل اللي كيسمح لي بروتون من انهم يفوتوا من هاد ليسباس انتر ممبرانير لا ماتريس. سي كوا؟ سي لا سفير بيدونكولي. وهاد لا تي بي سانتاز اللي كيكون عندي هنايا هو اللي كيدير لا سينتيز دو لا تي بي، سيتادير ا بارتير دو لا دي بي بلس بي اي بلس انرجي كتعطي ليا شنو؟ كتعطي ليا
ATP. Ou l'ATP هي l'énergie utilisable par notre corps. خصكم تعرفوا بأن chaque molécule de NADH+ كتعطي لي 3 molécules d'ATP و chaque FADH2 كتعطي لي 2 molécules d'ATP. دونك هذه هي لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. شنو كيوقع فيها؟ كيوقع فيها لا ريوكسيداسيون ديال NADH+ et FADH2 حيت هادو سو سون دي موليكول انرجيتيك. ولكن باش تخرج لي هاد الانرجي ضروري من لا ممبران انترن كتوقع لي هاد لا شين ريسبيراتوار السلسله التنفسيه كتفوت من لي كومبلكس لي بروتون كيمشيو من لا ماتريس لاسباس انتر ممبرانير باش في التالي كتاكتيفا ليا هاد l'enzyme اللي سميتها ATP synthase كتحل ليا لا سفير بيدونكولي كيفوتوا ليا لي بروتون من لاسباس انتر ممبرانير لا ماتريس باش توقع ليا لا سينثيز دو لا ATP. دونك هذه هي لا كاتريام et la dernière étape في la respiration cellulaire اللي هي la phosphorylation oxydative. دونك شنو قلنا بانه عندنا 38 ATP اللي حسبناها ديجا. لا غليكوليز عندنا فيها جوج ديال الATP وجوج ديال NADH+. ما بين la formation de l'acétyl coenzyme A et le cycle de Krebs عندنا 10 ديال NADH+. عندنا غادي نكتب هادشي باش تعقلوا عليه مزيان. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هاد la phosphorylation oxydative مزيان. Donc في la glycolyse عندي 2 ATP plus 2 NADH plus في la formation de l'acétyl coenzyme A بالنسبه ل 2 acétyl كيتشكلوا ليا 2 NADH plus في le cycle de Krebs pour 2 molécules ديال l'acétyl كيتشكلوا ليا 6 ديال NADH plus وجوج ديال FADH2 وجوج ديال لي ATP. دونك غادي نحسب هاد الشيء غادي ندير المجموع جوج ديال لي ATP مع جوج ديال لي ATP هي 4 ATP. عندي 2 NADH+ plus 2 NADH+ plus 6 NADH+ هي 10 NADH+ plus 2 FADH2. دابا حنا شنو خصنا الATP هي لينيرجي يوتيليزابل باغ نوتر كور. هاد الاربعه ديال الATP الاولى هي 4 ATP مزيانه هادو خصهم نصرفوهم لي ATP. عندي 10 NADH+ قلنا بان شاك NADH+ كتعطي ليا 3 ATP يعني غادي نعوضوا هاد NADH+ ب 3 ATP. 3 في 10 هي 30 ATP وشاك موليكول ديال FADH2 كتعطي ليا 2 ATP. جوج ديال لي ATP مع جوج ديال لي ATP هي 4 ATP. دونك غادي نديرو عمليه حسابيه بسيطه 4 زائد 4 هي 8 زائد 30 هي 38 ATP. دونك لو bilan énergétique ديال la respiration cellulaire c'est 38 ATP. بالنسبه لا fermentation c'est 2 ATP. Et voilà, donc j'espère تكونوا فهمتوا هاد l'étape la 4e étape اللي هي la phosphorylation oxydative. إلا عجبت لكم لا فيديو ما تنساوش تحطوا لنا ان لايك ان كومونتير. إلا عندكم دي كيستيون حطوهم كذلك في لي كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله. دونك مع السلامه الى الفيديو المقبل ان شاء الله.